بسم الله الرحمن الرحيم. رسالة عراقية إلى من يهمه الأمر، بالصوت والصورة، بقلم الأديب والصحفي الشاعر الكبير فاضل العسكر، عبر قنوات البث المباشر. رسالة من عراقي المجلس النواب. معاناة الشعب للمجلس ارفعها، او نسخة للحكومة، او بها كوم عتاب، ما نريد العلاقة بسرعة نقطعها، او نسخة للمراجع صوتنا الما غاب، شيعة وسنة أقصد كل مراجعها. وللحديث بقية. يطالبني بتقاعد مجلس النواب. أول مرة هاي فيك أسمعها، حسبالي انتخبته يدق علي الباب يفرحني بخبر للروح أشجعها. محتاج ابتسامة أو أنتظرها سنين ما تقبل تجي، بباكر أقنعها. ما مرتاحة روحي من المهد لليوم، ولو يرضى الشرع ثق كان أطلعها. كل الصوت بيها انتخبت استعجال، وهسه تقل لي توبه تعض اصبعها. كل الصوت بيها انتخبت استعجال، وهسه تقل لي توبه تعض اصبعها. غشيمه وهسه عرفت بالضريبه تصير، تقاعد من جلدها ونقدي تدفعها. أو هي هسه بلا عمل صارت لربة بيت، وبكسرة خبز يابس أدلعها. من تالي وعت وافتهمت المضمون، عرفت من يضرها وياهو ينفعها. مو أهل السفر ويفاد للتجميل، أو قوانين الحقوق وما يشرحها. حقهم ملتهين بفترة التكوين، حقهم ملتهين بفترة التكوين. وين يروح باكر من يودعها؟ يرجع شخص مثلي شلون؟ لا هيهات، نفسه تريد هيج شلون يخدعها؟ صفقات أو فساد منظم ومحيوك، ياهل تنفتق كم شدة ترقعها. صفقات وفساد منظم ومحيوك، ياهل تنفتق كم شدة ترقعها. ميزانية بيده وبيها خير هواي، وعلى الفقرة حرام وما يوزعها. أول تالي حصة نفط للمحروم، أول تالي حصة نفط للمحروم. هاي القطنة من ناذانا يشلعها. رواتبهم هبل، شحسبها راسي يدوخ، عند الضغط يصعد لما نسمعها. ولو هاي المبالغ زائد التخصيص لهناية وهناك وكلها نجمعها، ما يظل كل فقير بدولة الأيتام ورقة بيوت لهم احنا نصنعها. ما يظل كل فقير بدولة الأيتام ورقة بيوت لهم احنا نصنعها. عليك الله علي، عليك الله علي، لو رئيس انت هنا رعيتك هيج هم تقبل تجوعها. عليك الله علي، لو ريس انت هنا رعيتك هيش هم تقبل تجوعها وهم ترضى العوائل القواطي تعيش والحصة اسم والصدق قاطعها، وهم أهل الشهايد تحلم بتعيين وناس بلا شهادة أو عالم موقعها، وهم كل الشوارع تنتر الصبات ويومية خطوط السير قاطعها. عليك الله علي من تسمع بتفجير تستنكر فقط وبقصبة تدفعها، وهم الكهرباء هم الكهرباء تخليها بسرنجات وربع سيسي على المسكين تدفعها، وبحكمك علي بالشتا هم نفيض صرنا وداعتك بالبلا منقطعها، وبحكمك علي بالشتا هم نفيض صرنا وداعتك بالبلا منقطعها. وعلى فكرة علي هم تسكن الخضراء، على فكرة علي هم تسكن الخضراء وحمراء رعب خوف بشوارعها، مو بس خوف مليانة الشوارع دم الارهاب بحقد عبوات زارعها. وعليك الله علي، عليك الله إذا تتظاهر الأيتام تسمح بالتظاهر لولا تمنعها. عادل يا علي تشهد لك الأعداء واحكامك فخر كل يوم أراجعها، بلكي اللي اجوا من عدها يتعظون وبعضهم بالعكس اعتقد طابعها. واذا ظلوا مناقر من يجي الصندوق نعرفها الاسامي راح نقلعها. وبعد ما نريد هالقد برلمانيين ثلاث ارباعها تدور منافعها، خصم الحكي ما يزيدون عن 60، خصم الحكي ما يزيدون عن 60، 300 شنو عندك يا واضعها؟ صوت الشعب هذا هو مصدر التشريع وقوانين البلد هو اللي يوضعها. وبعد بعد بعد ما نريد واحد عنده جنسيتين، العراق الغيرة كلها شلون ينزعها، العراق الغيرة كلها شلون ينزعها.